النهارده حبايب قلبي هنعمل مع بعض التين المجفف بطريقه سهله وبسيطه جدا، غير اللي انا قدمتها لكم الفيديوهات اللي فاتت. فيعني حابه ان انا انوع لكم برضو ايه في الطرق التجفيف بالنسبه للتين. تابعوني كده حبايبي لنهايه الفيديو عشان تشوفوا معايا الطريقه خطوه بخطوه وتشوفوا ازاي جففنا التين ده. وده كده حبايبي شكله بسم الله ما شاء الله زي الجاهز بالظبط، واحسن كمان ومن غير مواد حافظه ولا اي حاجه. فان شاء الله كده الطريقه تنال اعجابكم حبايبي، ومنتظره اعرف رايكم في التعليقات، ويلا بينا نتابع مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أخواتي وحبايبي في الله، معكم حنان الوراقي. النهاردة بقى إيه هنجفف التين بطريقة بسيطة جدا. بس تعالوا بينا الأول قبل ما نبدأ في الطريقة نصلي كده على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، ونشوف مع بعض هنعمل إيه. الكمية دي 3 كيلو من التين ده. بس أنا يعني مش هاخدهم كلهم بقى، الصغير خالص هسيبه، هنقي الكبير بس هو اللي أنا هاخده وهعمله. الصغير هحطه بقى ايه في طبق كده في التلاجة، يعني اولادي ياكلوه. فاهم حاجه، اول حاجه انت بتعمليها اللي انت بتجيب التين، لا بتنقي الكبير والتين يكون مقفول، لا وما يكونش مفتوح. وبعد كده هوت بتبداي اللي انت تغسليه كويس وتسيبيه كده ايه، يعني تحطيه كده ايه في مصفى كده وتسيبيه او ترصيه على فوطه وتسيبيه لحد ايه ما ينشف تماما من الميه. دي اول خطوه بنعملها. بعد كده بترصيه في صينيه وبتدخليه في الفرن، وعلى الرف الوسط كده في الفرن على اقل درجه، وبتسيبيه لمده ساعه كده ايه في الفرن. وطبعا ايه كل شويه بتتابعيه بتطلعيه بتقلبيه كده زي ما انت شايفه. اهم حاجه حبه التين تكون مقفوله معاكي عشان ما تنزلش العسل اللي فيها. دي اول خطوه يعني ايه بنعملها. زي ما انتوا شايفين طبعا انا عماله ايه بتابع كل شويه، عماله ايه الفرن مشغله على اقل درجه، وحاطه الصينيه في الفرن في الرف الوسط اهو زي ما انتوا شايفين ده. وكل شويه بطلعها وبقلب التين، وبعد كده برجع الصينيه تاني عشان التين ايه يبدا في خطوات التجفيف زي ما انتوا شايفين اهو. طبعا المقطع اللي فات كنت انا بقى ايه شغلت الفرن بالليل شويه يعني قبل ما انام، وبعد كده هو طفيته ورجعت تاني على الصبح كده بدات كملت ايه خطوات التجفيف. زي ما انتوا شايفين اهوت، يعني طريقه بسيطه جدا وسهله. طبعا بتتني تقلبي فيه كده اهوت لحد ما يوصل معاكي للخطوه اللي انت ايه شايفاها ايه ديت. بعد كده هوت بنبدا بقى ايه اللي احنا نمسك حبة التين ده، واول ما تحس اللي هو بقى طري وبقى نفس الشكل اللي انت شايفاه كده اهوت، بنبدأ بقى اللي احنا نشكله. ممكن تشكليه على ايديكي او ممكن تشكليه بالنشابة اللي هي بتاعت العجين، اللي هي بتفرد العجين، او ممكن تشكليه على ايديكي زي ما انت شايفه زي ما انا بعمل كده ايه بالظبط. بس لو في اللي هو الجزء الاخضر اللي هو في التين ده، فده علشان يعني ما يعذبش في التشكيل، فده ممكن نشيله بسكينه. فهنتابع ايه مع بعض هوريلكم انا. يعني لو في جزء عالي فممكن تشيليه كده ايه تقطعيه بالسكينه، وتبداي اللي انت تضغطي عليه وتشكلي التين كده ايه على ايديكي علشان يتشكل كده ويبقى زي التين الجاهز بالظبط. يبقى كده ايه حبايبي خطوات سهلة وبسيطة جدا. المرة اللي فاتت عملت لكم التين ده تجفيف التين اللي احنا نسلقه لمدة 3 دقايق، وبعد كده جففته في الشمس وطلع جميل جدا بسم الله ما شاء الله، كان حلو جدا برضو. وبس دلوقتي اليومين دول مفيش شمس قد كده يعني، فعشان كده عملت الموضوع المرة دي كله في الفرن. والمرة اللي فاتت برضو عملت لكم موضوع في الشمس وبرضو تجفيف في الفرن، بس بطريقة
طريقة سلق التين في المية. انما سلق التين في المية لمدة 3 دقايق يعني هي بتسرع برضو التين ايه، يعني ما ياخدش وقت كتير في الفرن. ف وبعد كده بتبداي اللي انت بتحطيه على صينيه، او انا بحب ان انا اجفف لو في الشمس، انا بحب ان انا اجفف على لوح خشب. يعني لما بطلع التين من المية السلق او عنب او اي حاجة، فانا بحب ان انا اجففه على حاجة خشب، لان الخشب بيمتص المية زيادة فبيخلي الحاجة تتجفف معايا ايه بسرعة. بس النهاردة حبيت اعمل لكم موضوع مختلف برضو، تجفيف التين من غير سلق وفي الفرن. كده انا ايه، خلصت كده الصينية، عملتها كلها، شكلتها كلها زي ما انتوا شايفين اهي كده. بس انا اختصرت بس، وقفت الكاميرا وكملت انا الباقي، وزي ما انتوا شايفين اهو كده شكلت التين اهوت. يبقى انت كده انت بتعملي ايه، بتجيبي التين الاول وهو سليم ويكون مقفول، وبعد كده بتغسليه وبتسيبيه لحد ما ينشف من الميه من تحت، وتفرديه على اي حاجه وتسيبيه لحد ما ينشف. وبعد كده بتعملي ايه، بتدخلي الصينيه في الرف الوسط في الفرن، يكون على اقل درجه. طبعا انا رجعت الصينيه بعد ما شكلت التين اهوت، رجعته في الفرن تاني عشان يبدأ ايه بعد خطوة التشكيل ديت، فبرضو بسيبه ساعة ايه، ساعة كمان. يبقى اول حاجة بتسيبيه ساعة، كل شوية بتقلبيه. وتاني خطوة برضو بعد التشكيل، بعد ما بتشكله يبقى زي التيلي الجاهز بالظبط، فبنبدأ اللي احنا ندخله برضو لمدة ساعة زمن على اقل درجة كده اهوت. يعني هي كل الحكاية ساعتين او ساعتين زمن ده، او ساعتين ونص يعني في الفرن بالكتير يعني. بعد كده هوت، بعد ما طبعا ايه بعد التشكيل ودخلته الفرن، ببدأ برضو اللي انا بطلعه وبقلبه زي ما انتوا شايفين. ولو نزل مثلا ايه حب تنزل عسل منه ولا حاجة، فممكن تشيليه كده، تشيل الحاجات الزيادة كده بمعلقة علشان يتجفف معاكي ايه اسرع. كده انا دخلته بقى تاني زي ما انتوا شايفين ومتابعين اهوت. كل شويه بطلع الصينيه بقلب فيه برجعها تاني كده. كده اهوت ايه حبايبي، ده شكل التين اهوت. طبعا ايه في برضو خطوه تانية هنعملها مع بعض. بصوا التين بقى حلو ازاي وجميل. لا بس طبعا ايه لحد الخطوه ديت هو محتاج طبعا ايه علشان العسل اللي فيه يعني اللي في التين، فعامل تلزيقه بسيطه كده اهوت ايه على التين من بره. فاحنا هنعمل ايه، فانا دلوقتي هاخد الصينيه دي وخدت التين وحطيته بقى ايه على لوح الخشب اللي انا بستخدمه في تجفيف الزبيب والتين، وفردته كده ايه عليه. طبعا اللوح الخشب بيمتص السوائل الزياده اللي بتكون في التين ويتجفف معايا اسرع. فانا بسيبه كده على اللوح الخشب وبسيبه بقى ايه يتعرض للهواء. يعني بجيب طرحه عندي تكون نضيفه وبغطيه، وبعد كده هو بسيبه بقى ايه يتعرض بس ايه للهواء علشان ايه عشان ينشف. طبعا لما تسيبيه بقى في الهواء كده يومين او 3 ايام فمش هيجرى له اي حاجه. فبس انت برضو بتقلبيه برضو، يعني من وقت للتاني تقعدي برضو تقلبي فيه لحد ما هيوصل معاكي. طبعا انا ايه هو خد معايا 3 ايام كده اهوت، وبعد كده اهوت خلص معايا وبقى تمام، بقى 100. نقدر بقى في الخطوة دي اللي احنا نلمه كده اهوت ونحطه كده ايه في علبة، وترصصيه في علبة بنفس الشكل اللي انا بوريهولك دلوقتي. وبعد كده بتحتفظي بيه في الفريزر، بيقعد معاكي من السنة للسنة من غير ما يجراله اي حاجة. يعني عملتيه اليومين دولت هيقعد معاكي تستخدميه في شهر رمضان. طبعا التين بيبقى غالي جدا في شهر رمضان، فانتوا استغلوه اليومين دولت وجيبوه وجففوه. وعملت معاكم طرق للتجفيف التين بكذا طريقة. يبقى المرة دي عملته من غير سلق، تجفيف كان في الفرن
يعني مجرد اللي انت بتحطيه في الفرن اول ساعة عشان يطرى، بتقلبيه من وقت للتاني. وبعد ما بيطرى بتبدأي اللي انت بتشكليه زي التين اللي بيتباع بره بالظبط، وبعد كده بترجعيه على الصينية تاني وتدخليه الفرن. بتدخليه لمدة ساعة كمان، وكل شوية برضو بتطلعيه وبتقلبيه، تقلبي فيه لحد ما يبقى يوصل للشكل اللي انتوا شفتوه. بتفرديه على لوح خشب، او لو مثلا صينيه ستانلس او الومنيوم ولا حاجه، بس افردي تحت منها ورق يكون ورق زبده علشان يمتص السوائل الزياده اللي هي بتكون في التي، وتغيري الورقه باستمرار. وبعد كده بتسيبيه في الهواء بقى كده اهوت ايه، وتغطيه بشاشه وبتسيبيه وبتقلبيه كده اهوت ايه من وقت للتاني. وزي ما وريتك اهوت طريقته سهله جدا وبسيطه. تقدري تحتفظي بيه في الفريزر بنفس الشكل كده، تحطيه في العلبه وتحطيه في الفريزر. او مثلا عايزه ان انت تقدميه مثلا لاولادك وياكلوه على طول ولا حاجه، فبرضو عشان تحطيه في التلاجة من تحت كده او فلازم اللي انت يعني تبطنيه كده هوت بنشا زي ما انت شايف. وطبعا انا ايه هعمل معاكم ايه الحبل بس ايه ده دلوقتي يعني كشكل برضو كده هوت اللي انا او فكرة ممكن برضو اللي انت تربطيه وتسيبيه كده متعلق كده هوت برضو هو متبطن بالنشا، فبرضو هيبقى حلو جدا. بس انا عاملاه يعني ايه يعني كمنظر، يعني علشان بس ايه اقدم لكم الفيديو يبقى شبه التين اللي بيتباع بره. فاحنا طبعا مش هنعلقه ونسيبه كده هوت فممكن انت تعمليه وتبطليه بالنشا وترصيه في علبة وتدخليه في التلاجة. وممكن يستنى في التلاجة من تحت طالما متبطن بالنشا. النشا بيمتص اي سوائل وطبعا ايه لما تسيبيه في التلاجة من تحت فده علشان اللي انت ايه هتقدميه لاسرتك او ياكلوه، عاوزين يعني ياكلوه على طول ولا حاجة، مش عايزة اللي انت تخزنيه وتشيليه براحتك. عايزة بقى اللي انت تخزنيه في الفريزر فمش مهم خطوة النشا، يعني لو انت هتخزنيه في الفريزر يبقى مش مهم نشا خالص. فانت بتحطيه كده اهوت في علبة وتدخليه في الفريزر. بس انا بس عشان التصوير عملت خطوة الخيط ديت عشان التصوير بس، يعني مش اكتر من كده. بس طبعا انا لما اجي احتفظ بيه هحطه في علبة وادخله الفريزر من غير خيط يعني بس عشان اوريكم شكله اللي هو تين فعلا جميل جدا وطريقته ناجحة ومن اول مرة انت هتعمليه ان شاء الله كده هينجح معاكي. واهم حاجة في التين اللي عشان يطلع معاكي الحجم بتاعه زي اللي بره بالظبط، اهم حاجة في التين اللي هو الحباية بتاعته تكون كبيرة. انا وريتك ال3 كيلو اللي كانوا عندي، في منهم صغير خالص، يمكن الصغير ده اللي انا استخدمته في الفيديو اللي فات، بس بعد التجفيف بقى حجمه صغير. وقلت لكم المره اللي فاتت هو ده اللي يعني كان متوفر عندي. كنت جايبه الوراه 5 كيلو حطيتهم في التلاجة، فاللي فضل منهم ايه سلوا بقى على الكبير وفضل الصغير سابولي الصغير. فانا كنت ساعتها بقى مش قادره ان انا اعمل حاجه بصراحه. فقلت خلاص عملت بقى بالكيلو اللي كان فاضل وعملته معاكم عشان برضو اقدم لكم الطريقه بتاعتي برضو. ودي برضو طريقه جميله جدا من غير سلق بس هي الاعتماد بتاعها على الفرن. هو مجرد ساعتين زمن ونص في الفرن، وبعد كده بتسيبيه بقى ايه بتسيبيه على لوح خشب بتسيبيه بقى ايه لحد ايه ما في الهواء، وكل شويه بتقلبي فيه لحد ما ينشف معاكي ايه تماما. ولو انتي مثلا ما عندكيش لوح خشب فمفيش مشكله، ممكن صينيه بس تفردي عليها ورق زبده، بس ورق زبده او ورق ما يكونش عليه كتابه، ورق الرسم، ورق كراسه الرسم البيضه ديت طبعا ما عليهاش كتابه. فبتجيبيها وتفرديها وتحطي التين عليها. التين طبعا الورق بيمتص الميه الزياده اللي بتكون فيه. فبصوا شكله انا فتحت لكم واحده من جوه، فطبعا الورق بيمتص السوائل الزياده، فبتغيري الورق باستمرار كل يوم.
لحد التين ما يتجفف معاكي وكده يعني. بس هو بالنسبة للوح الخشب فمش محتاجة ان انا اغير ورق، فبيوفر عليا الحتة دي المجهود ده يعني. بس كده هوت، فبيكون عندي 2 لوح خشب. لو واحد في سوائل كتير، خشب امتص سوائل كتير يعني، عندي واحد تاني، فبقوم نقلة التين على لوح خشب تاني، فببدل من الاتنين يعني، من ده لده كده يعني. وزي ما انتوا شايفين حبايبي، يبقى انا كده قدمت لكم طريقة تجفيف التين بطريقة سهلة وبسيطة جدا، وان شاء الله كده تجربوه واستغلوا بقى اليومين دولت فرصة بصراحة، واستغلوا التين كده هو متوفر في السوق. واعملوه، لان فعلا بيكون غالي جدا في شهر رمضان. وفي ناس ما يعني، في ناس فعلا مش بتقدر اللي هي تجيبه. فانتوا اعملوه وهي طريقته سهلة يعني، هي طريقته سهلة وبسيطة خالص يعني. فأتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من النهاردة حبايبي. وما تنسوش كده هو تصلوا كده على رسول الله كده في تعليق، وتسيبوها كده صدقة جارية ليكم ان شاء الله كده هو. ان شاء الله ربنا يحفظكم جميعا حبايبي. وان شاء الله كده تكون فكرة تجفيف التين تكون نالت اعجابكم. كان معاكم حنان الوراقي، السلام عليكم.